ايه الحلاوه دي، ايه الطعمه دي، قمر يا بت يا لولو. صاحيه منفخه بس زي القمر برضو. نعلي ايه زي ما متفقين مع بعض، نفسيتنا كده. كلمي نفسك الصبح كده انت زي القمر، وانتوا كمان زي القمر. بقالي شهر ما عملتش طبيخ، تمام؟ فطبعا حضراتكم مش انا ما بفرضش عليكم والله. قولي لنا انت بتعملي الخطوات ازاي بتاعه الاكل. فالنهارده بقى هعمل باميه باللحمه، حته لحمه ايه، موزه. فقلت اعملها معاكم واقول لكم الخطوات اللي انا بعملها. انتوا طبعا اساتذه عني، ده شور يعني اكيد، بس ايه يعني بنطبخ مع بعض. اللي عايز ياخد معلومه كده، اللي عايز ياخد معلومه كده كان بها. هنستفاد لو معانا بنوتات صغيره برضو يعني هيستفادوا يعني. فاحنا ايه، نلبس كده الدراعات بتاعتنا، ونقطع حته اللحمه ونشوح ونشتغل. يلا يا ست الكل، حته اللحمه احنا ايه ناخد منها حته الدهنه دي عشان نعمل بيها الباميه. خلي بالك اي حته دهنه عندك نطبخ بيها. ماشي، نعمل ايه. انا طبعا دراعاتي بقالها يومين كده مش متظبطه، فايه التقطيع هيبقى صعب عليا شويه. لا مش جاي احنا هنستعير بالاستاذ محمد ان هو يجي يقطع لنا حته اللحمه. ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ شكلي كده انا اللي هتدبس في الطبخه دي. ايوه برافو عليك. عشان تعرف ان الرجاله دورهم مهم جدا طبعا في والله البيت. ربنا يخليكم لينا، سقفه كبيره للشيف محمد، برافو. يلا بقى ماشي، يلا بقى، هنتاخر كده نقعد بعد العصر. طب ما هي سهله اهي. ماشي انا دراعي واقف. طيب كله نفس القطعه دي؟ لا ما انا عايزه بقى كده؟ القطعه دي 3 حتات. طيب ماشي كده. طيب لا صغر شويه كمان كده؟ ايوه تمام كده كده ماشيه معايا. مش قلت كده هتعمل لنا اكل ايه اصلا؟ انت باميه على غفله والله، كده. ده انا عامله الاكل ده عشانك. باميه؟ هم اصلا ما بياكلوش غير من الخضار يعني، باميه ملوخيه، وما عنديش بعمل ملوخيه كتير خالص الايام دي. احب اقول لكم سر، قولوا. قول. الباميه قبل الجواز ما كانتش بتاكلها خالص. خالص. خلي بالكم يعني. دي الاكل من الاكلات اللي انا خليتها تاكلها بعد الجواز. دي اكل المحشي، من كتر ما هي بتعملها لي خليتها تاكلها. مش باكل محشي. والمحشي ما كانتش بتاكله برضه. بص بقى بس الباميه بقى بتحب تاكلها لي بالرز، وانا ما باكلهاش بالرز. الباميه يعني عيش. انت بقى بتحبي انت وبنتك هدى بالرز والله. جميله طعمها جميل، هي اي نعم ملزلزه كده فيها